الحمد لله toujours عندي نفس التوقيت، نوض 4 تاع الصباح، نتوضا، نصلي صلاتي. شدني من ال bras تاعي هكا وسحبني، ماذا بيا ننسى ما نتفكر حتى حاجة. يعني لدرجة أني كنت نتفرج نشوف أي واحدة تمشي ولا تلبس talon ولا تلعب ولا نتعقد، نضل نبكي نبكي. إذا كانت enceinte فما نقتلوها. كي سمعتها خلاص يعني خويا قرر يقتلني. شربت رهج بزاف، ما خليت حتى حاجة، ما خليت يعني حتى وليت الدم، وليت هاك الدم يخرج قريب مت. نقرا قرآن، من نقرا هكا نقول يا ربي انت اللي بعثنا، انت اللي بعثنا، انت اللي حبيتها تعيش، كيفاش انا نقتلها؟ ما نقدرش نقتلها، ما نقدرش. كل ما تقول لي امي خصني حاجة نخدم عليها.